وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. صباحكم بيضحك، صباحكم حلو، صباحكم جميل، صباح مشرق بنور الله. بحبكم قوي، وحشتوني. عايزه اقول لكم النهارده باذن الله هعمل معاكم اكله فعلا من العيار التقيل. ايه ده؟ هتعملي لنا ايه يا هدير؟ هعمل لكم اكله حلوه قوي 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 وسهله وبسيطه. عامه هعمل لكم سمك. الاسماك ما تاخدش وقت خالص. بس هنعمل حاجات كتير مع بعض ان شاء الله باذن الله، هتعجبك وهتحبيها. هنعمل متفجرات بقى النهارده كده، هدلعكم. هتعملي لنا ايه يا هدير؟ هنعمل كاليماري، وهنعمل شوربه سي فود، وهنعمل صبيت مقلي، وهنعمل طاجن جمبري، وهنعمل كمان يا ديرة سمك فيليه مقلي، وكل دي بطريقتي. وهنعمل كمان بوري سنجاري. تابعيني وان شاء الله باذن الله كده هتتبسطي معايا ان شاء الله. هيعجبك الدنيا معايا النهارده ان شاء الله. انا عايزه اقول لكم ان انا جايبه بصوا سمك قشطه ازاي ما شاء الله. بصوا ابيض زي القشطه الصبيط. انا ساكنه في مصر القديمه يا جماعه. بجيب من حلقه السمك اللي هي عند بعد شارع القسم بشارع. بجد ناس محترمه جدا جدا، عمو احمد وعمو محمد. هما مش عمامي، بس انا طبعا يشرفني ان هما يبقوا عمامي. بجد ناس محترمه قوي، وحاجتهم نظيفه جدا جدا جدا. عمري في حياتي ما جبت منهم سمك وكان عليه كلام. بصراحه زي الفل، ومعاملتهم زي الفل، وناس محترمه جدا، والاسعار حلوه جدا، والسمك بجد اليوم بيوم وطازه وزي الفل. اللي عايز بجد سمك يجيب منهم وهو مطمن. انواع السمك اللي انا مش بلاقيها عامه بلاقيها عندهم، ما بتعبش خالص. بروح عندهم ببقى مطمنه كده، بنزل في الوقت اللي انا عايزاه. هما بيبقوا موجودين من الساعه 9 الصبح لحد المغرب، بس في رمضان طبعا اديهم لحد الساعه 5. ما شاء الله ما شاء الله الله اكبر، يعني حاجتهم زي الفل وزي القشطه. السمك بجد بتاعهم مش اللي هو تشميه تلاقيه زفر او تشمئزي منه كده، لا حاجتهم زي الفل، ومعاملتهم محترمه جدا جدا جدا. هما يستحقوا صراحه ان انا اشكر فيهم، وان انا اطول معاكم مقدمه عشانهم كده. ما علينا. يلا بينا نبدا مع بعض ونشوف هنعمل ايه مع بعض دلوقتي. يلا بصوا، عندنا هنا دي السمكيه البوري، عندنا هنا صبيط متقطع شرايح طوليه، وواحده كاليماري، واحده كابوريا سوري عشان عيني على الكاليماري. وعندنا هنا الكاليماري، وعندنا هنا مكرونه. انا ولادي مالهمش فيها، بس انا جايباها عشان خاطر مصطفى. مصطفى مين؟ مصطفى ده اخويا التاني من الدرجه التانيه، اخو جوزي. بس دلوقتي نبعد الكلام ده هنا كده دلوقتي، مش هنشتغل فيه. بصي يا ستي، عندنا فوله هنا كده، صلي على النبي. اللهم صل عليك يا نبي. بصوا عندنا هنا بصلايه مفرومه، طماطم متقطعه، كرفس، فلفل الوان احمر واصفر، وشرايح ليمون لزوم الجرنشه بتاعتنا. بصوا انتوا عارفين طبعا ان الكرفس بيحب السمك قوي. بصوا عندنا هنا هنعمل ايه. دي التتبيله بتاعت السمك بتاعتي، انا عشان ما اضيعش وقت عاملاها. بس طبعا انا عملت معاكم حلقه سمك بولتي قبل كده، فعملناها مع بعض. عملتي ايه يا هدير؟ دقينا توم بكمون وليمون وملح وخل وكزبره جافه، وبارك الله فيما رزق. حلو قوي كده. بصوا هوزع التتبيله كده معانا. بسم الله الرحمن الرحيم كده اهو كده تمام. احط على الطرف ده ما تحطلوش. بس يا هدير هو انتي حطيتي على الجمبري منها، وحطيتي كمان على الكاليماري منها اللي انتي هتقليه؟ لا انا ما حطيتش على الكاليماري ولا حطيت على الجمبري. حطيت عليهم ايه؟ نفس التتبيله بتاعتي، بس شلت منها الخل والليمون عشان ما يشدش معايا. هنعمل كده عندنا، هننزل عندنا بالمكونات بتاعتنا دي كده. بصوا كده اهو يا سيدي على الالوان، اموت فيه هنا. بصوا بصوا اهو. هننزل كمان بالكرفس. الكرفس بيدي للسمك يا جماعه طعم وريحه بجد مش ممكن، حاجه في منتهى الجمال يعني. كمان هننزل عندنا هنا كده بباقي الخلطه بتاعتنا اهي، اللي هي بتاعت التتبيل، على الخلطه بتاعتنا. ونعصر كمان نص ليمونه.
بتديها طعم ايه بقى لا يقاوم، اللهم اني صايم. بصي يا ست الكل معانا كده، شيل شريحه الليمون دي كده، هنعوزك دلوقتي متقلقيش. هنبتدي نقلبهم في بعض كده اهو كده، بحيث ان انا ايه، ما انت حاطه يا هدير هنا تتبيله في السمكيه بتاعتنا، حاطه تتبيله ليه؟ بتحطي هنا كمان من تتبيله السمك عشان كله يبقى ممتزج كده مع بعضه، وكل حاجه تنزل ميتها، ودي كمان يبقى فيها من طعم التتبيله، نبقى واصلين لها كده بجد، بتبقى حاجه رائعه. بصوا كده، هنبتدي عندنا هنا بالمعلقه كده، بصوا هنبتدي نوزع كده، بسم الله الرحمن الرحيم كده. حطي التتبيله كلها، اصلا التتبيله دي بتتاكل قبل لحم السمك نفسه من جمالها، انت مطعماها بقى، خدناها، هتخدميها هتديكي احلى طعم. بصي يلا، يا الواناتك يا الواناتك، بسم الله ما شاء الله. بصي كده اهو، اخر تركه معانا عشان التسويه، هنعمل ايه وهي كده؟ هنحط لها شويه زيت اهو كده، زيت عادي، ما تعقديش الدنيا، زيت ذره، زيت حبات، زيت الموجود عندك حطيه، زيت عادي مش مشكله، حطها حبات، بس لو عندك عادي حط، مفيهاش مشكله اهو كده. نجرنش بقى عندنا كده، العين بتاكل الاول طبعا، يا سيدي يا سيدي الله. يلا بينا نشوف هنعملها ايه هنعمل ازاي مع بعض، هنحطها ازاي في الفرن، بس انا مش هحطها دلوقتي، نبتدي الاول في اعمال السي فود مع بعض، وبعد كده نبقى نحطها في الفرن لسه شويه عشان الاكل يبقى سخن. نشمر دراعاتنا بقى كده عشان ايه، نقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونبتدي بقى نظبط مع بعض السي فود بتاعتنا، هنشوف هنعملها ازاي. بس قبل ما ابدا بقى معاكم، لو انت مش مشتركه في قناتي يا ريت تشتركي وفعلي جرس التنبيه، وكمان اعملي لي شير ولايك وسبسكرايب. انا قلت لكم سبسكرايب ايه؟ اللهم اني صايمه يا جماعه. يلا بينا تعالوا يلا اهو. بصوا عندنا هنقطع بقى الصبيط مكعبات كده، بسم الله الرحمن الرحيم كده. طبعا مش هنعمله بالشرايح الطوليه دي، اكيد مش هينفع الطوليه دي لو انت ايه هتقليه، انما احنا مش هنقليه كده. نجيب شويه كمان كده، نبتدي نقطع كمان الحتت الصغننه دي اللي هي معرفناش شايفينها ننضفها دي، نرميها، اللي هي بتبقى فيها حاجات سودا صغننه دي، اللي هي في الطرف بتاع الصبيط. هو كده كده مخليهولي زي الفل، وانا عدت على غسيله كتير رغم ان هو مش محتاج اساسا، ما شاء الله مخليه زي الفل. بس احنا ايه، طبعا السمك لازم يتغسل غسله نظيفه. انا بحط له قرفه في الميه وليمون وايه، بس طبعا الصبيط مش بحط له ليمون عشان ما يشدش معايا، حط له قرفه بس وايه، ونقعته فيها شويه، حاجه صغيره برضو عشان ايه ما تغيرش اللون معايا كده. كده اعملي لايك يا بسبوسه وانت قاعده كده، انت بتتفرجي عليا كده. يلا كده. بصي يا توته، عندنا هنا حله حطينا فيها معلقتين زيت، هننزل عليها عندنا بايه بقى، هنا شويه كرفس محترمين، على فص توم متقطع شرايح، وبصلايه كده. كل
طريقه، بس بجد الطريقه دي تحفه تحفه، وبجد هتعجبك موت، وخفيفه كده وجميله. بصي قطعنا عندنا هنا الحاجه بتاعتنا اللي هي فواكه البحر. ادي الصبيط، الجمبري، وفليه، سمك فليه. عندنا كمان كابوريايه، انا جايبه واحده بس اللي هي عشان بس تديني كل حاجه تنزل بالميه بتاعتها، وكمان انا خالد ابني بيحبها. انا ما حدش بياكلها هنا الا خالد بس. انا بحب الاستاكوزا، بس الاستاكوزا انا بفضل اعملها ايه لوحدها وادخلها الفرن على جبنه موتزاريلا كده. اعملها معاكم في مره ان شاء الله. مش بفضلها بصراحه في الشوربه. هنفضل نقلب كده مع بعض لحد ما يدبل خالص كده، بحيث ان هو ما يطلعش عندي فوق الوش بتاع الشوربه. اما نيجي نغرف الشوربه مع بعض ما يطلعليش فوق الوش كده، يدبل خالص ويكون مترسب في الحله بتاعتنا. وبعدين احنا كده كده اي زيادات بنشيلها عند معانا بالصفايه. نبدا نقلب كده. ونزلنا عندنا هنا بالصبيط الاول لوحده. طب ليه يا هدير انت نزلتي الاول بالصبيط لوحده؟ ندي تقليبه كده. نزلنا يا ست الكل بالصبيط لوحده في الاول، لان الصبيط سواه غير السمك الفيليه والجمبري والكابوريا. الحاجات دي كلها ملهاش روح. في ثواني مجرد من اول تقليبتين هتلاقي ايه الدنيا بقت زي الفل معاكي واستوى. انما الصبيط بياخد سوا شويه، فمستحب ان احنا ننزل بيه في الاول كده. مش سوا برضو يعني، اللي هو هنقلبه بس ايه 5 دقايق على النار، وبعد كده ننزل بالمكونات التانية بتاعتنا. عايزه اقول لكم الكرفس بجد عامل ريحه مش ممكن، تحفه. الجمال ده كده. بصوا اهي كده ايه قربنا ننزل بالفواكه البحر بتاعتنا التانية اللي هي دي اهي. نديها كام تقليبه الاول، نعمل حاجه تانية معانا عشان الوقت بس ما يسرقناش. عندنا هنا حله فيها معلقتين زيت وبصلتين كبار مفرومين. تعالوا نعمل مع بعض شويه رز صياديه كده عشان الوقت ما يسرقناش كده. انا بادئه في الاكل الساعه 5، ايه رايكم يا جماعه؟ بس ان شاء الله باذن الله هلحق. بصوا فكده ايه كده كده. عامه انا السمك بقول عليه من الاكل اللي ما بياخدش معايا وقت، الحمد لله رب العالمين. وانا كده كده الحمد لله انا بحب المطبخ من وانا صغيره، فالحمد لله عندي ايه ثقافه التعامل مع المطبخ يعني. الحمد لله اللي هو ايه عارفه الدنيا بتمشي ازاي. فهنا عارفه حاجتي بقى وبتعامل مع حلالي وحاجتي، والحمد لله بعمل حاجه بسرعه سريعه يعني. بصوا عندنا هنا كده هننزل بالحاجه بتاعتنا اهو كده. في جمبريه حلوه جميله وقعت مننا كده. نعمل ايه هشطفها معاكم كده ونحطها كده ونقلب. هنقلب كده. عندنا هنا بسم الله ما شاء الله خلاص استوت معانا. اللي هو ايه هنشربها بقى دلوقتي عندنا. بصوا عايزه اقول لكم ريحتها مش ممكن. عندنا هنا هنغطي الوش عندنا بميه كده. انا لسه ما حطيتش اي توابل. شايفين بقى اللون ده مش لون توابل، ده لون البطروخ بتاعنا اللي نزل من الكابوريا. اصل هي نوتي والجمبري البطروخ بتاعه برضو. بصوا بسم الله ما شاء الله. بصوا اللون. عايزه اقول لكم كل حاجه بتنزل بقى طعمها كله بيمتزج مع كل. مش قادره اقول لكم على الطعم، حاجه بجد في الخيال تحفه. انا جربتها بكريمه لباني ما حبيتهاش. بصوا الكريمه اللباني بستخدمها في الطواجن. هعمل معاكم طاجن برضو حلو قوي، بس انا مش متوفره عندي كريمه لباني. بس هنقول لكم على تركه يعني، هي مش هتحل محلها بس هتبقى برضو ايه حلوه وجميله قوي. بصوا هتغلي معانا. هننزل بالتوابل وهننزل باللبن. ليه هدير مش تنزلي دلوقتي باللبن؟ عشان يا روح قلبي لو نزلت دلوقتي باللبن هيعمل عندي قشطه فوق الوش وهيديني لون مش مستحب خالص وفتافيت كده القشطه بتاعتنا دي. لا احنا ما يغلي خالص ننزل باللبن وندي تقلبتين كده والحمد لله. وكده البصله معانا ما شاء الله خدت لونها. بصوا اهي
هنبتدي بقى نعمل ايه، ننزل عليها بالرز بتاعنا كده يا جميله. قلبي حاضر كده. انا اللي بصور وانا اللي بقلب. بصوا انا هقول لكم على حاجه حلوه. بصوا كده، انا هحط معاكم التوابل. انا هعمل ايه، عندي توابل ايه هنا يا هدير؟ عندي هنا ملح ومعلقه كمون ومعلقه كزبره جافه ومعلقه صغيره قوي من الشطه ومكعب مرقه ماجي. هنحطهم كده مع بعض ونقلب. قلبناهم مع بعض. دلوقتي عندنا الشوربه اهي ما شاء الله غليت. هنعمل ايه، نديها تقليبه صغيره كده اهي. ننزل عليها بقى عندنا بكوبايه اللبن اللي احنا قلنا عليها كده. انا بفضل لبن بخير، بحبه قوي في الطهي عامه يعني كده. ونقلب. نحط كمان التوابل. يلا يا ست الكل نحطها، مفيش اي مشكله. هنحط عندنا التوابل ايه، عباره عن ايه، معلقه من الفلفل الاسود و2 مكعب ماجي. خلينا نعمل مع بعض طاجن الجمبري. عندنا هنا فلفل اصفر وفلفل احمر وكرفس وبصل وطماطم. هنديهم تقليبه كده مع فص ثوم، وهننزل عليها بالجمبري ونديها تقليبه ونشوحها بس كده. وهنحط عليها فلفل اسود ومكعب واحد من مرقه الماجي بس كده، وذره بسيطه قوي من الملح ونقطه زيت بسيطه خالص كده. دلوقتي طاجن بجد من اجمل الطواجن اللي انا بحبها. ايه قفلت خير ماشي شكرا. بجد الطواجن دي من اجمل الطواجن اللي انا بحبها. حطينا هنا فواكه البحر مخليه مع معلقه دقيق صغيره. يا سلام بقى لو عندك كريمه لباني، بس انا عامه مش متوفر عندي دلوقتي كريمه لباني. نعمل ايه، هنعقد الدنيا عشان نغنيها شويه. خلينا شويه من فواكه البحر على لبن خام لوحده من غير ميه خالص. اهي خدت معانا اللون ده، شايفين؟ بسم الله ما شاء الله كده اهي كده. الدنيا اتبهدلت معايا خالص، بقى الصوص كريمي خالص اهو. بصوا هنعمل ايه عندي دلوقتي، هنعمل كده. الدنيا بايظه خالص هنعمل كده. هنحطها عندي في بايركس كده ما شاء الله اهو. هنبتدي نوزعها كده كده ما شاء الله. هتعملي ايه يا هدير دلوقتي بقى كمان؟ عندي هنا فلفل الوان وجبنه موتزاريلا وكمان شريحه من الصبيط. هنعمل ايه، الدنيا ضيقه يا ديره. بصوا هندي رشه كده جبنه موتزاريلا يا سيدي، يا حركاته يا كتكاته يا ديره. قادره تدلعي، ده وقتك. معلش بقى معلش، اللي فيه طبع بقى معلش. بصوا هنعمل كده كده تبارك الرحمن. شكله بقى مش قادره اقول لكم، ولا الطعم بقى يا سيدي كده كده. وهندخله بقى معانا الفرن كده. هنحط كمان شريحه صبيط كده بعد ما اتقلت، ندلق الدنيا معانا كده. يا ستي بقى ايه الجمال ده يا ستي، جوعتينا. محمد جوزي كل شويه يدخل يقول لي كده احسن. بصوا يلا ندخلها الفرن معانا تحت الشوايه بس. عندنا هنا دقيق هنحط عليه شويه كده من الكركم ونقلبهم كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هنتبل اول حاجه عندنا الكاليماري، هننزله اول حاجه كوتيه. طب ليه يا هدير هتنزلي اول حاجه الكاليماري؟ عشان لونه، قبل ما الزيت الدقيق يترسب معانا، عايزه ده ياخد لونه. عامه كده كده انا ايه بنفضل ان الدقيق ياخد، بس انا بحب ان انا ابدا بيه يعني طقوس بقى كده كده. ننزل عندنا هنا بالكاليماري كده اهو.
حلقات معانا هيطلع معانا لونه الذهب باذن الله. بصوا كده اهو، نفضه كده من الدقيق قبل ما نحطه. يا بركه بسم الله الرحمن الرحيم كده. وبكده نكون وصلنا مع بعض لنهايه حلقتنا يا حبايبي. ادي هو معانا، بصوا بسم الله ما شاء الله الكاليماري، بصوا طلع تحفه ازاي، لونه ذهبي وجميل. وادي المكرونه عشان خاطر مصطفى، وادي الرز معانا الصياديه، والسلطه، وصوبيا من عمايل ايديا، هوريكم بتتعمل ازاي. وادي بقى ايه الكلام الجامد بقى اللي معانا، الشوربه التحفه اللي معانا. بصوا بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. بصوا اهي كده كده كده. كفايه، اللي عاوز يحط تاني بقى. يلا نشوف ايه تاني معانا. وادي البور السنجاري اللي عملناه مع بعض اهو، وادي الطاجن اللي ملوش حل اللي احنا عملناه مع بعض، اللي هو المفروض بكريمه لباني واحنا عالجناه بالدقيق معانا، والموتزاريلا فلفل الوان عامل له حركات. وادي طاجن جعت يا جماعه وادي طاجن الجمبري معانا اللي هو بالفلفل الالوان والحركات معانا بقى، والكرفس مديله ريحه مش ممكن. وادي السمك الفيليه معانا الوقار اللي احنا قلنا عليه بيبقى مفصص بقى وملوش حل. وادي الرز اهو معانا والصوبيا. واقول لكم بقى لايك وشير وسبسكرايب، طلعوني في النور وولعوا الدنيا. انا بجد تعبت جدا النهارده، مش قوي يعني، بس برضو ايه دلعوني بقى بكومنت حلو كده زيكم، واقول لكم ايه اتفضلوا معانا. والله بتكلم جد، عشان انا بتكلم جد مش تلحقوا تاكلوا معانا، اصل هناكل دلوقتي. مع الف